الفكره اللي طاحت عليه هو يجيب هذوك لي بلو اللي تحطوا في الطريق وهذاك البلاك ديال الاشغال ويشد هذيك الطريق ويصغرها في ديك الوقيته اللي تيدوز منها هذاك الكونفويور باش هذاك خونا ينقص من السرعه تما، وباش ينقص من السرعه ويوصل للبليصه اللي باغيها هو يدخل فيه بكاميو كان صايقو هو وصحابه. وداك الشيء اللي وقع، رضوان هو وصاحبه دخلوا في هذاك الكونفويور، قلبوه، نزلوا بجوجهم من الكاميو، حطوا متفجرات على الباربريز باش هذاك اللي داخل اللي صايق والسيكوريتي اللي معاه ما عندهم ما يديروا الا يحلوا الباب باش يخليهم ياخذوا داك الشيء اللي كاين. سرقوا داك الشيء اللي كان ديك الساعه في داك الكونفويور، تخيلوا معايا في 97 سرقوا 3 ديال المليون ديال الاورو ديال داك الوقت. Je vois le nombre de sacs à l'intérieur et je me dis il y a trop de sacs. ولكن العمليه ما مشاش كما كانوا مخططين. في اخر صاك ديال الفلوس هز رضوان باش يديه الكاميو في الطريق ديال واحد من هذوك اللي كانوا في هذاك الكونفويور، تيرا فيه في كتفه، مشى ليه الدم، وفي ديك اللحظه رضوان هز الصاك حطه في الكاميو وهرب، ولكن خلى من موراه اثار ديال الدم. هذا الدم اللي خلى يديروا ليه لادين وبيه هيعرفوا بان رضوان الفايد هو اللي عاوتاني دار هذا البراكاج هذا، وهيزيدوا ليه هذا الشيء مع الدوسي. رضوان ما تسوقش 3 المليون د الاورو، هما قلال قسموها بيناتهم. الحياه سعيده عاوتاني الافلام الباتشينو ما كاين غير الفلوس يخسروهم، لوطيلات، الخراجات، كلشي، السفر ما خلاو ما داروا، واخا ريشيرشي ما مسوقش. بقى هكاك حتى 1998 واحد النهار غادي في التران في سويسرا، جا ليه الكونترول تيكونترولي ليه ورقات والمسائل. الورقه ديال التران هي هذيك، ملي جا كونترولي ليه الوراق لقى بانه عنده باسبور مزور. في ديك اللحظه تشد، جاو ليه البوليس لاكار شدوه غاديين به، ولكن هو شنو دار؟ هرب لذوك البوليس اللي شدوه كانوا غاديين به في لاكار، حيت في ديك اللحظه ما كانوش عارفينه بانه راه رضوان الفايد، ولكن كانوا يقولوا هذا غير غادي بشي اوراق مزورين يمكن شي حراك. هرب مشى تيجري، طلع البريمير ايطاج ديال ديك لاكار وبغى ينقز منها. منين تلاح من الفوق ديال البريمير ايطاج تهرس وجاو جمعوه، جاو شدوه في طريق باش كانوا غاديين به للسبيطار، ماسكورتينو في سويسرا. عاوتاني مره اخرى هاي هرب البوليسي اللي كان غادي به، يسرق ليه الفردي ديالو، هيتهددوا وهيطلقوا وهيهرب. الهدف ديالو كان ما يوصلوش معاه باش يتحققوا ليه من الهويه ديالو، لانهم اذا تحققوا من الهويه ديالو صافي هيعرفوا رضوان الفايد ويمشي ويغرق في الحبس. من بعد هذا الشيء رضوان مشى لباريس عايش ما مسوقش، حتى لواحد النهار شدوه. كيفاش داروا؟ البوليس ديال سويسرا شافوا البصمات في الطوموبيل اللي كان غادي به البوليسي فيها وعرفوه بانه رضوان الفايد. تواصلوا مع البوليس ديال فرنسا وشافوا التيكي اللي كان مقطع، وشافوه منين قطع داك التيكي. ديك الساعه ما كانش الناس بزاف يقطعوا بالانترنت، كانوا يقطعوا بلي زاجونس دو فواياج. بقاو تيقلبوا حتى لقاو لاجونس دو فواياج اللي كان قطع منها رضوان الفايد اللي كانت في باريس. مشاو البوليس ديال فرنسا سمروا على ديك لاجونس دو فواياج واحد المده طويله حتى بان رضوان الفايد دخل ليها، يمكن كان غادي شي بلاصه اخرى، وفي ديك اللحظه تشد. هاد المره ما هيقدش يهرب للبوليس كما دار البوليس ديال سويسرا، وهيتحكم عليه ب 18 عام ديال الحبس على كاع دوك العمليات اللي دار من قبل. هيدوز من دوك 18 عام 10 سنين، وبما انه كان سجين مثالي، درافاج مع الحراس، صحابو كلهم تيبغيوه، ما كاين عنده حتى شي مشكل في الحبس. من بعد ديك 10 سنين تطلق، ومنين تطلق رضوان ولا واحد الانسان اخر عاوتاني، تقلب مره اخرى عاوتاني، تزوج، وبالنسبه للناس كاملين كتب كتاب على كاع دوك لي براكاج اللي كان تيدير وعلى داك المشاكل اللي كان تيدير، وداك الكتاب دار ليه البرومو في جميع لي شين ديال التلفازه ديال فرنسا. هادشي في 2010. Pas du tout un exemple, et j'ai jamais fait l'apologie du banditisme. Je me suis toujours gardé de pas véhiculer une aura et une légende en disant que c'est bien de faire ça aux jeunes. لقى خدمه كوميرسيال عادي، رجع للحياه اللي عاديه بالنسبه للناس. ولكن في نظركم شي واحد ضاق كاع ديك الادرينالين وداكشي اللي كان مدوز، واش يقدر يرجع يجلس في بيرو ويخدم؟ لا. في العام اللي كان تيدور في كاع لي بلاطو التلفازه ولا مشهور بزاف، وقع واحد الساطو على واحد الكونفويور دو فون. ما كانتش كاسا دي بابيل، بقى تيقضي بالموجود بداك الفيلم القديم وصافي. وكانت شكوك كبيره عليه. الساطو وقع في نفس المدينه اللي ساكن فيها بنفس الطريقه، والبوليس كانوا عندهم ادله بانه هو اللي دار عاوتاني هذا الساطو. شدوا رضوان 2011 وبقى تيساين الحكم ديالو، وهنا القصه هتولي في شكل اخر بزاف. كنا في كاسا دي بابيل، دابا غندخلوا البريزون بريك ديال الحقيقه. باش دخل الحبس كان عارف راسو مكحلها، ويتحكم بشي مده طويله بزاف. ومع الدخله ديال الحبس بدا تيفكر، تيقول هذا الحبس اللي دخلت ليه ما هنخرج من الباب بحال الناس، ما هندوش لمده الحبس كامله وانا مسدود عليا. وتما بدا تيفكر كيفاش هيهرب. من نهار دخل بدا تيسكاني الحبس، بدا تيقلب على نقطه الضعف ديال داك الحبس. الحراس قالوا بانهم ماشي هما اللي كانوا حاضين رضوان الفايد، ولكن رضوان الفايد كان حاضي الحراس ديال داك الحبس. مع انه كان تيفكر كيفاش ممكن يخرج، رضوان
الفايد كان ضرافت مع الحراس، مؤدب عزيز على كل شيء في شكل اللي قالوها كاينه واللي قالوا ما كايناش ما كايناش، حتى النهار ديال الهروب اللي هيطرا بواحد الطريقه هوليووديه. والحاجه الزوينه في هذا الشيء كامل هي ان كاميرات المراقبه ديال داكشي اللي وقع، يعني هاد الصور اللي هتشوفوا صور حقيقيه ديال كيفاش هرب من الحبس. واحد السبت مع 8 ديال الصباح باتيمون بي 3 ايطاج، مسجون لصق الودن ديالو في الباب ديال رضوان الفايد تعطيه شي تعليمات. من بعد دقائق رضوان خرج من الزنزانه. في هذا النهار كاين الزيارات، وخو رضوان كان جاي باش يشوفه، هاز معاه ساك احمر نورمالمون ديال الحوايج المسخين، وفي طريقه يتلاقى مع واحد المسجون هيعطيه واحد البورطابل بلا ما حتى حد يشوفه، واللي نورمالمون ممنوع في الحبس بورطابل. هذاك الصباح 18 المسجون عندهم زيارات وما بينهم رضوان الفايد، ولكن قبل ما يوصلوا للبلاصه ديال الزيارات ضروري تيدوزوا من هذا البورتيك ديال سيكوريتي باش يشوفوا واش عندهم الحديد. وفي هذه اللحظه كل شيء هيتبدل. رضوان خرج فردي ونيش على واحد الحارسه وهددها، قال لها تنعس في الارض، وقال راه عندي فردي، وتيرا به في الحيط باش يعرفوا بانه فردي حقيقي. من بعد هذا الشيء طلق ديك الحارسه وشد 3 ديال الحراس رجال رهائن وفات البلاصه ديال الزيارات، ووصل القاعه ديال الانتظار ديال العائلات. تما لقى باب بلاندي مسدود بالساروت. شهيدير رضوان، ولكن رضوان ضارب الحساب، ملصق الفردي ديالو في واحد السيره باش ما يمشيش ليه وباش يخدم بيديه بجوج، اللي هيخليه يجبد واحد القنابل كان مخبيهم ويلصقهم في الباب. وفي نفس اللحظات مبرد الدم وتيقول لهذوك الحراس ما ديروش فيها ابطال، تفكروا عائلاتكم ما ديروش فيها ابطال. ومن بعد خرجهم وخرج معاهم وقال لهم سدوا ودنيكم. بوم، ما بقاش الباب. زاد حارس اخر رهينه وخرجوا للساحه، لقى باب اخر مسدود عاود ونفس الطريقه، فرقع القفل حلو واستعمل الحراس ب4 دورهم عليه باش يديرهم درع بشري. استعمل الحراس كدرع بشري لان الحراس الوحيدين اللي عندهم سلاح هما اللي في الابراج، دور عليه الحراس كاملين باش هذوك اللي في الابراج ما يزعموش يتيريو. حتى وصلوا للباب الاخير. رضوان الفايد بقى بينه وبين الحريه باب واحد، ولكن هاد المره واخا حاول يفرقع الباب دوك القنابل ما كانوش كافيه والباب كاع ما تحل. رضوان قال للحراس يحلوا الباب، ولكن الباب ما بغاش يتحل، فيه دوبل بلانداج. زاد حط عاوتاني مره اخرى المتفجرات في الباب، بوم ما تحلش. هنا رضوان بدا يدخلوا الشك. حبسوا الفيديو هنا، لا وخلي واحد اللايك ونكملوا. بقى ليه 2 ديال المتفجرات في الصاك. رضوان فكر مزيان ما بغاش يضيعهم على داك الباب، بان ليه واحد الشرجم بالحديد، قال اجي نجرب متفجرات هنا. حط وحده من هذوك المتفجرات، بوم تحل الشرجم. دازوا منه هو والحراس، بقى اخر باب ديال الزنقه ومتفجر واحد حطو، بوم تحل الباب ورضوان خرج للحريه. العمليه دامت 20 دقيقة. من بعد هذا الشيء بقى غادي هو اللي عنده سلاح وتابعينه الحراس دايرين به باش يحميوه اذا جاو البوليس جاو، ولكن بقاو تابعين من البعيد، خافوا لا يقربوا ولا يحاولوا يعتقوا هذوك ولا شي حاجه ويصدق شي حمام دم ويصدق قاتل هذوك اللي معاه. نظن بقاو حاضينه من البعيد ودوك الحراس دايرين به وغاديين. بقاو غاديين توصلوا لواحد لوطوروت، واحد الطوموبيل وقفات لهم في لوطوروت. رضوان طلق 3 ديال الحراس وركب معاه اللور واحد من هذوك الحراس وديماراو. من بعد 3 ديال الكيلومتر طلق الحارس الرابع قدام واحد الحبس واحد اخر وكملوا الطريق ديالهم. ودقائق من بعد عاوتاني طوموبيلات طلقات محروقه في واحد البلاصه وما كاين لا رضوان الفايد لا هذاك اللي كان معاه في الطوموبيل، اختفى. في نفس اللحظه مذكره بحث عالميه طلقات. رضوان ما بقاوش غير البوليس ديال فرنسا اللي تقلبوا عليه، انتربول ولا تتقلب عليه. في نظركم شي واحد هرب اول حاجه هيبغي يديرها شنو هي؟ بغى يخوي فرنسا، بدا يقلب كيفاش ممكن يشري